السلام عليكم، كيف حالكم؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله طيبين، عساكم بخير. لحظة قبل تبدأ أي حاجة حتبدأ تسألوني عارف فينك مختفي؟ ايش بقطات عننا على اليوتيوب؟ ما قطعت ولا حاجة. تعالوا معايا هفهمكم الهرجة كلها من الألف للياء. تعالوا معايا تفهم. يلا. مشوار بسيط ما هنتأخر، مشوار بسيط. تعالوا معي يلا. وهذا المدخل الثاني حق السكن، بس كنت بوريكم اياه. هنا تمشي تحت، لو تروح هناك في الاخير هتلاقي نفس المدخل ده بس واحد ثاني في الجهة الثانية. تمشي منه اهم شيء كلين وتروح جوا هنا هتلاقي هناك سوبر ماركت هناك، وكل حاجة تبغاها هتلاقيها فيه. زي ما انتم شايفين تمام، داخلين السوبر ماركت مع بعض. خلينا نعدل الكاميرا. طيب يا جماعة الخير، بما اننا سوبر ماركت خلاص خليني امشي واحكي لكم الاشياء اللي حصلت لي عشان تفهموا وتكونوا معايا كمان في الصورة. طيب اللي حصل على شهر 1 تقريبا رجعت السعودية وقابلت اهلي. طبعا بعد فترة طويلة اهل جدا انبسطوا، بعد حول سنة تقريبا. طبعا زرت في جدة تمشيت، فكانت الخطة كلها على بعضها حول الشهر 1 اجلس واقابل فيه اهلي زي كذا. لكن حصلت لنا مشاكل من موضوع ال EMGS تعليم عالي. فالأثناء دي كان الموضوع كله على بداية فبراير شهر 2. برضه حصلت لنا مشكلة ثانية إني للأسف طبعا أنصبت بكوفيد 19. Stop it. Get some help. أنصبت بكوفيد 19 يعني إيش؟ يعني ما في سفر، وطبعا أنصبت أنا وأهلي كلنا. فهذا اللي سبب التأخير. بعد الشهر اللي بعده ياسين كمان انصاب، فكانت يعني جدا أيام جدا صعبة. طبعا مدة على مدة حول 5 شهور. تاريخ 17 ماي رجعت ماليزيا يعني حسيت بشعور غريب صراحة مثلا بعد 5 شهور، والحمد لله على كل حال. فحاليا رجعت هنا زي ما قلت حياة المغتربين. يمكن الصوت ما يكون واضح شوية عشان في السوبر ماركت أواني، وأنا لابس كمام قاعد أتكلم، لكن ما عليه. خليني أوريكم يعني جولة بالسوبر ماركت اللي عندنا والأشياء اللي فيه. طيب الفقرة الأولى والأهم اليوم إن شاء الله نحن سفرة ياسين إن شاء الله شاورما. حاعمل له شاورما بالدجاج اللي يحبه قلبك. بختار شيء زي الناس إن شاء الله، أي ناس الوجبة هذه. هذه كويسة، صدور دجاج أنا أسهل. مخلل ناخذ خيار عشان نسوي مخلل. خيار ما تصير مخلل جاهز. Wait a minute. Who are you? نقي طماطم بالحبة. هذا الطماطم خلصنا منه، والدجاج خلصنا منه.
ايوه تورتيلا. احلى تورتيلا لعيونكم. في باني بوري. هذه حقة الباني بوري. الهنود ما انديان فريندز. باني بوري ها؟ ولا اي شيء؟ ليتس جو وناخذ التورتيلا. تورتيلا ولا تورتيلا هي؟ واحد منهم. بس عندنا كمان خبز التاكو. خبز التاكو. الله عندنا صوص معجنات كمان. هذا اللي تجي فيه ده. شوف. ما اعرف تكون باينة معاكم ولا لا. أنا أوريكم. قسم المعجنات. أنا أعشق الأشياء هذه. هذه كلام من نوع إيه؟ هذا محشوة أقانب. كيك بيستاشيو صح؟ سويس رول جرين تي. لا شاهي الأخضر. لاكسسين. anyhow نكمل جولتنا. طبعا ياسين حاليا نايم. حيتجنن مجرد ما يسمع الشيء اللي حنسويه اليوم او الشيء اللي حنسويه اليوم. كيف الريفريز؟ أقاسم. هذا القسم قسم جبار. يقول لك الحب هنا. شوف عندكم في السوبر ماركتات لو في شيء زي كذا زي هذا، ترى هذا كلام كبير، كلام جبار. صوص الدوريتوز هذا تشبك مع ده او ده دوريتوز. هنا كان في حار نار بس خلص. خليكم من الاسعار 12.90 بس خلاص لازم الواحد يتعايش. الدلع اللي في السعودية ما في شيء بس ب5 ريال ب4 ريال. هو كان الدلع بس والله. تجي هنا كمان برضه في عندهم اشياء لوكال محلية، شيبسات محلية مرة حلوة يعني. انا بالنسبة لي فيفرت هذا. هذا هذه بالشطة. هذا بليش؟ هذا بالأصلي ما ايش أصلي؟ اعتقد بالملك. لا هذا الاوريجنال فليفر معلش. اللي بالشط ما هو في مخلص. كلام كبير. عم فيزرت والله. شوكليت ديري ميلك M&M سوبر ماركت يعني. الأغلب لو تشوفوا في أشياء يعني نعرفها إحنا في السعودية، بس الأغلب لا. أغلب أشياء يعني نكهات غير، أشياءهم غير. أنا أوريكم مثلا يعني M&M's ما M&M's هذه الأشياء كلها هناك عندنا في السعودية. بس مثلا يعني الهالز شوفوا الهالز هذه نكهة ما عندنا. هذه ما هي فيه، هذه ما هي فيه، هذه ما هي فيه. هالز بالتوت هذه فيه. احنا عندنا هذه والحمراء. هذه الشركة فيه. سكيتلز فيه. فعندهم اشياء هم كمان الخاصة ترى. مثلا الستريبسلز كمان حطيناها هنا. شيء حلو. منتوس هذه الاشياء كلها طبعا في منها في السعودية بس مو الشركة هذه. لكن انا ماني ما احب هذه الاشياء، ما طفعنا. هنا كمان عندهم مكسرات وكذا. قسم المأكولات البحرية خليني اوريكم. قسم المأكولات البحرية سبحان الله. هنا تشوف عندهم اشياء غريبة. شوف هذا محار لا
حبار مو محال، معلش. هذا حبار، هذا ما أعرف إيش أحد يسألني. هذا الأشياء نعرفها هنا في قواقع ما أعرف إيش اسمها هذه. اسمها هاي اسماك أحجامها. هنا السلمون قطعينه وحاطينه في أكياس. قالك في أكياس، مغطينه حاطينه في صحون. نحط الأسماك. بس هذه أنا ما أعرف إيش هذه. What is this like? What is this made of? Fish ball. Fish balls. Yeah. احنا نعرف meat balls. هذا fish balls. You can fish cake. Fish cake. Yeah. Fish cake. Okay, thank you. هنا كمان قسم اللحوم. هنا اللحوم حقتهم اللحوم تعرفوا هذاك اللي يجيك البقرة ماكلة خشب أخضر ما أعرف من فين. أيوة هنا كله هنا موجود. هذه شوف، هذه مأكول. هذه شوفوا ماكلة شيء اسمه أنجس، ما أعرف هذا إيش. هنا جرين فيد. هنا شيل بيف، بس هذا ما أعرف إيش. وقيو، شايفينه وقيو، بس ما أعرف إيش وضعها هذه. هنا قسم اللحوم والدواجن، الأشياء اللي أنا تعجبني جدا. فرق بالحبة إذا ما تحب لا حد يستغرب. شوفوا هنا كل الدخول سلطات. اوكي، سلطات بس مقطعة وجاهزة وميكس يعني. شوفوا مثلا دي سلطة فيها طماطم وخس وقطع من الخبز الناشف. I don't know هل أنا قلتها صح؟ لا أحد يمسكها علي. whatever شيء زي كذا. أهم شيء هذا. جبت العيش. هذا ايش؟ سيدر سالاد. أنا هذه إدمان. بس للأسف مو مع اليوم يعني، مو مع وجبة اليوم. وجبة اليوم أحس ما تحتاج سلطة. لاحظوا الفواكه الموجودة هنا. فواكه شوفوا، خوخ برتقال. لا هذا كيس مو برتقال، كيس انباع. هذا تمر هند، تمرند، شيري ما شيري، كرز ما كرز، افوكادو ما افوكادو تحت. أنا بالضبط أنواع كثيرة. من التفاح شوف كيف، كيوي ما كيوي. هنا سلات البرتقال من البرتقال، تفاح. ذيك الجهة الليمون. تلاحظوا كم الموضوع صار استكشاف. هذا القسم لازم اوريكم اياه. شوفوا هنا كل شيء عادي، كل شيء عادي وطبيعي وكذا، الا لما تجي هنا جوا قسم المشروبات الكحولية. الاشياء الكحولية كلها موجودة جوا، عشان لا يجيك مثلا مسلم مثلا يشوف لحم ما هو عارف اللحم ده لحم ايش، لحم حلال حرام، ما هو عارف خنزير ولا ايش بالضبط، ما هو عارف. فحاطين لها قسم خاص على جنب. والله انه في ايس كريمز. زي ما تشوفوا كده احنا حياتنا قاعدين نمشيها. ايوه صح، تذكرت كمان باخذ حاجة. ثواني. ثانك يو. يا رب ما يجينا كوبي رايت، يا رب ما يجينا كوبي رايت. انا بغى شايل كلها في يد واحدة وماسك الكاميرا في يد الثانية.
which concert? This or that? هذا الرجال شايفينه، هذا الرجال الثاني على اليمين صراحة جدا طيب، جدا طيب ما شاء الله عليه، أخلاق وكل حاجة. بوس بوس صحب علي. سوي نفسك شوف. Good morning. لا والله ما صحب علي. وكذا وصلنا لاخر المقطع. للناس اللي بتسأل كيف كانت اعراض كوفيد، الحمد لله كانت كويسة لي ولاهلي والياسين والاهله. طبعا الاعراض كانت مايلد الحمد لله، زي ما نسميها باللغة الانجليزية، يعني الاعراض هي مايلد سيمبتومز، كانت شيء بسيط، بس الحمد لله اننا عدينا وانها حاليا صارت شيء نورمال. I'm so happy about this Saudi trip, both the good and the bad, and I'm so glad that it both happened. It created more memories to me. anyhow اتمنى لكم التوفيق. وبالاخير ابغى اشارك معكم المره هذه مقطع مونتاج عملته بسيط على افضل اللحظات اللي حصلت لي في السعوديه، او لا خلينا نقول افضل اللحظات، خلينا نقول اللحظات اللي حصلت لي في السعوديه. تمام، يلا see you bye. Hey, Flajay, turn this shit up. I miss all my homies, I feel alone, but it's alright. Too much pain, I don't need the drugs to make it right. Life hit hard, I need the strength to fight back. Stress on my mind, I need something to clear it out. Fake smiles, every time when they see me. Learning from the past, cause one day it gon' change me. Wish I can fly away, away from what I have. So much on my mind, I could use another memory card. Damn, my heart is full of scars. I've been thinking way too hard what the future holds for me. Sometimes I can't even sleep. All these niggas acting hoes on me.